في رثاء صديقي دكتور محمد رجب السحار. ما أوسع الدنيا وأقسى لونها، ونفر منها كالطيور الجائعة. لو كنت تعلم لالتقينا مرة أخرى لنلقي نظرة أخرى على أحلامنا، ونقول إن العابرون من البنفسج والممرات الطويلة. كنت لي طرف الغمامة وهي تعبر في الهواء إلى مقاهي الليل للفرح البريء، وكنت تسبقني إلى ظل الظهيرة تاركين الصوت يعبث في تفاصيل المدينة. كان وجهك يملأ البحر اتساعا، يجعل الكلمات طائعة، فنفتح فوهات الوقت بالأحلام ثانية وننسى كم قطعنا من مسافات تحاكي زرقة الوقت الذي ابتلع الحياة. ومت في وهج السماء تساقطت أوراقها الكينية عليك، ويا رفيقي سوف تسقط دمعة أخرى وأخرى حين أعبر شارعا كنا نرتبه ونعرفه معاً.